يتفضل التلميذ عباس سالم من الشعبة الخامس جيم، استقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلى من ظلم الزهراء وآل الزهراء. اكسرت ضلع الورد ما تستحي من القاع، اكسرت ضلع الورد ما تستحي من القاع، لعنت الله عليك ذيك السواية. اي والله. لو اندافع الدنيا ولا هذاك الباب، الورا وقفت شمس لكن مبوشاية، الورا وقفت شمس لكن مبوشاية. النبي كان يعرفكم عن طمع وياه، النبي كان يعرفكم عن طمع وياه، وتكسرون الضلع هم يعلم بهاية، وتكسرون الضلع هم يعلم بهاية. مو بس كان يعلم، كان قلبه كبير لحد ما مات ما سمعكم حكاية. مو بس كان يعلم، كان قلبه كبير لحد ما مات ما سمعكم حكاية. قضى عمره يخيط وانتم تفتقون، قضى عمره يخيط وانتم تفتقون. الوصية بعلي بس ياهو المشى برايه، الوصية بعلي بس ياهو المشى برايه. علي مكمل كتابه وخاتم الرحمن، وكتبكم دم صارت بيع وشرايه. علي مكمل كتابه وخاتم الرحمن، وكتبكم دم صارت بيع وشرايه. لو ان عندكم قصص كان احترمتوا الدار، لو ان عندكم قصص كان احترمتوا الدار اللي كانت للرسول اشرف مصلايه. الحرمة طلعت لكم، الحمامة طلعت لكم، بزرة الله تصير ايش ذنبه للقلب وصلت السلاية. الحرمة طلعت لكم، الحمامة طلعت لكم، بزرة الله تصير ايش ذنبه للقلب وصلت السلاية. ولا تقلي، لا تقلي شنو ماكو زلم بالبيت، لا عمي الزلم كانت موصاية. الطبوا لقوا حيدر مقبل ويا السيف، يجيهم الوصية تقله بهداية. الطبوا لقوا حيدر مقبل ويا السيف، يجيهم الوصية تقله بهداية. وإلا لو علي متناوش الفقار يقولون اكو وادم كانت هواية. وإلا لو علي متناوش الفقار يقولون اكو وادم كانت هواية. صلوات. الله على محمد. تفضل.